سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت معكم بواحد الفيديو اللي هو سبيسيال ومعايا مراد. ومعايا مراد. المهم شكرا بزاف بعدا البنات اللي كيخليو لي لي كومونتير لي ميساج في انستغرام. المهم شكرا بزاف ليكم وحده بوحده. اللي باقي ما جاوبتها بانستغرام راه باقي غادي نوصل لك، كوني هانيه راني غير كنحاول نسبق الخدام وصافي. المهم اليوم جيناكم بواحد الفيديو كولابوراسيون مع واحد الشركه اللي كدير لي بوشيت ديال فوالا كلوبوب. Ça s'affiche en bon endroit. فوالا غادي نديروهم لكم هنايا. المهم هاد الشركات وصلوا معايا وبغاو ندير لهم زعما الاشهال لي بوشيت ديالهم. قلت لهم بوركوا نو نجرب لي برودوي ديالكم لا كاليتي ديال لي بوشيت. وهاد لي بوشيت هادو فابريكين في Luxembourg. Oui. Et voilà, et Clopep c'est les leaders de la personnalisation de coques pour téléphone. Donc comme vous pouvez voir, ils ont des matériaux vraiment de qualité. Le contour c'est du caoutchouc. Oui, le contour c'est du caoutchouc. Et l'arrière c'est fait avec une plaque d'aluminium. Donc c'est vraiment solide. On va vous montrer les deux qu'on a fait. شحال مزيونين. واللي عجبني في هادو وبغيت نبارطاجيها معكم كثر هو سي vous voulez faire un cadeau d'anniversaire, je sais pas moi, كيلكا ولا عندكم دي زانيمو اللي كتبغيوهم بزاف، قطوطه مثلا ولا كليبات ولا بغيتو ديروا وليداتكم عائلتكم. بحال انا في هاد لابوشيت هادي يعني ملي كتاخذوها في التليفون راه بحال كدير الاشاره وما يبدو لاشين. المهم ما عرفتش كي غيبان لكم، غادي نكحز لكم حتى يوقف يبان. فوالا هاد لا فوتو عندي فيها انا مع صاب بحال هكا غزاله، وعندي هنايا ماشين باسكو فريمون عزيزه عليا، وهنايا عندي واحد التصويره درناها توتون فامي يعني مع بابا مراد، ماما، انا، سام، مراد. المهم وفي هادي اخرى عندي فيها تصويرات اللي عزاز عليا درتهم لي صاحبتي وعجبوني. عملت هادي اللي مني كنا كنحني وانا ومراد، عملت هادي مع ولدي، عملت عاوتاني هادي الصغيره هنا، وعملت هادي وعملت سام هنايا ولابس بابا نويل. زعما صراحه غزالين، واللي عجبني فيه واخا يطيح لك التليفون بروتيجي مزيان البنات فريمون. عنده واحد لا كاليتي اللي غزاله راه فلو باقي. فوالا عنده واحد لا كاليتي اللي غزاله بزاف وماشي شي حاجه اللي غير بحال هذاك الشيء د المارشي ولا داكسيون يطيح لك التليفون يتهرس هو بالتليفون. لا هذا يعني فريمون عندك شي حاجه اللي مبروتيجيها لك مزيان. هاد لي بوغ هادو ياك صافي لي بوغ ديال التليفون مزيان، لي كونتور ولا لي بوغ ولا المهم نبروتيجيهم لك مزيان. ومن هنا كذلك يعني واخا يطيح لك هكا عنده ديك البلاك الومنيوم ولا سكو وي الومنيوم هنايا باش ملي كطيح يعني ما كتضرش بزاف. هذا ما كان بالنسبه لهذا الشيء فريمون غزالين البنات. كنتمنى انكم تاخذوهم هكا ككادو صافي بليزير شي حد يشد هذه باسكو انا ملي شديتهم فرحت بزاف فريمون فرحت بزاف. Donc le site c'est clopep.com et on a un code promo pour vous qui va s'afficher ici. C'est Hanan1 et qui permet d'avoir 15% sur votre commande. Voilà. Donc n'hésitez pas, le lien du site il est dans la description aussi et avec le code promo. Et donc là on va vous montrer, c'est vraiment facile à faire, on va vous montrer sur leur site comment faire pour personnaliser une coque et commander. On va vous montrer ça et puis فوالا باش ملي تختاروا هذا بالنسبه للبنات اللي ما فهموش نشرح لكم شنو قال لكم مراد. قال لكم المهم عندنا كود برومو اللي هو غادي يكون مبين لكم هنايا وفيه 15% ديال التخفيض، اللهم 15% ولا الثمن ديالها كامل يعني 15% با مال باش تنقصوها في واحد لابوشيت اولا الكوك ولا المهم كي كيسميوها هنا الكوك. المهم غادي يوري لكم دابا في بيسي بلي ساهل بزاف انك تكوموندي اولا دير تاخذ لابوشيت اللي بغيتي سواء اللون يا كومبيان دو كولور نوار اي بلون سي تو. La couleur du contour c'est il y a noir et blanc. كاين الابيض والكحل في الكونتور هذا، وداك الشيء يوري لكم هو فاسيلمون كيفاش غادي نتوما تختاروا تصاوركم في البيسي وتاخذوهم وتحطوهم له هنايا زعما كيف هما غادي يخرجوا لكم الكوك ديالكم. تكون عندكم واحد داكو مونشير يكون عندكم واحد البوشيطه بحال هكا التليفون اللي فيها داك الشيء اللي بغيتو نتوما. يعني غادي يوري لكم دابا غادي ندير نزومي لكم الكاميرا على بيسي هكا باش يبان لكم كلشي بوضوح. صافي البنات المهم نسينا واحد الحاجه مهمه. حنا جينا عند البيسي هكا باش تشوفوا بوضوح، ولكن نسينا مهمه واحد الحاجه هو بلي هذا لو سيت هذا كيليفري حتى للمغرب. يعني تقدري ديري لا كوموند ديالك من المغرب ويصيفطوها لك وفي كاع اوروبا جو كخوا. فوالا يعني عندهم اللي بارتو. Voilà. Donc, en fait c'est simple, là on est sur le site, donc vous allez dans personnaliser votre coque, voilà. تبعوا صافي راه ساهل معاه. Après vous choisissez votre téléphone.
Donc il y a à peu près tout. انواع Hein. ديال التليفونات Apple, Samsung, Huawei, Google, Sony. Donc vous choisissez votre téléphone. On va prendre par exemple l'iPhone XS. Voilà. Après, deuxième étape 2, vous choisissez la couleur. En fait, c'est la couleur du contour, soit noir, soit blanc. Voilà, على حسب نتوما شنو بغيتو على حسب. Ensuite, vous choisissez la forme. En fait, ils sont les coques. Oui, ils sont là. En fait, vous choisissez combien vous allez mettre de photos et tout ça. فوالا بحال انا خديت هادو مختفين تما هذا 100 باسكو جو فوا با انا ما كنشوفش راسي دابا. فوالا هكا كيبانوا دابا هادي فيها 3 لا هادي فيها 3 مشاو مربعين هكا وباينين مزيان. هادي فيها بلوزيور وكاين بزاف د الحاجات عاوتاني كاين هكا هادي فيها 2 4 5 د Celui-là, alors attends, celui-là, il y a 4 à gauche et 2. Celui-là, c'est celui-là. Oui, c'est celui-là. Oui, 4. Il y a 4 petites photos comme ça. Et deux grandes. Et sinon l'autre, c'est celle avec les 3. L'autre, c'est celle avec les 3 photos comme ça. Okay, voilà, donc vous pouvez choisir la forme que vous voulez et tout. Et une fois que c'est choisi, c'est simple. Hein, vous cliquez ici pour prendre les photos que vous avez dans votre ordinateur. Donc vous avez là où vous avez vos photos, vous allez là où vous avez les photos, vous choisissez, hop. Ensuite ici vous choisissez, est-ce que vous le voulez en bas, en haut ou au milieu, enfin un endroit où vous voulez. Par exemple là je vais le mettre au milieu, hop, et vous cliquez sur le plus ici. La photo ديال pyjama pour l'anniversaire. Voilà, et c'est tout. Et après si vous n'êtes pas content de la disposition, vous cliquez sur le petit crayon ici, hop. باش تشونجي ولا كيفاش Voilà, تطلعي. vous mettez par exemple un peu plus haut comme ça. Vous pouvez augmenter la taille, hop, comme ça. Voilà, et vous faites OK. Voilà, et c'est pris en compte. Voilà, après vous faites pareil avec les 2 autres photos. On va faire ça. Hop. Et c'était laquelle, celle-là? Hop, vous les rajoutez. Là, c'est juste pour vous faire un exemple. Hein. Et une fois que vous avez rajouté, vous êtes content de votre truc. Une fois que vous êtes content du résultat, vous pouvez rajouter du texte ici, si vous voulez. الا بغيتو تزيدوا شي كلمه على البوشيطه ديالكم ديروا فيها شي سوفونير شي لعيبه. Voilà, vous écrivez le texte, vous pouvez choisir la police d'écriture et tout ça. تقدروا باغ اكزومبل الا درتوها كادو لشي وحده تكتبوا سميتها هكا الفوق هكا زعما بحال اللي ديالها زعما لا بوشيت سبيسيال زعما فريمون سي ان couleur. Et ouais, franchement, c'est très bien fait. عجبني انا بزاف وكيخرج لك لا كاليتي ديال لي فوتو زوينه كاليتي زوينه. Et une fois que vous êtes content du résultat, vous cliquez ici, finaliser la commande, c'est tout. Finaliser la commande et c'est à cet endroit, voilà, c'est à cet endroit-là que vous mettez le code promo حنان واحد حنان ديروها هكا ماجوسكول. Voilà. ماشي صغيرطوط. Vous faites appliquer et vous avez voilà. Au lieu de 27 €, c'est 22,95 €. Voilà, quand même, 22 €, 27 €, كاين الفرق بيناتهم. الوغ او موان بعد هذيك 15% وكيف قلت لكم سوا ديروا بليزير راسكم فيها ولا بوشيط راه غادي تبقى لكم ديما عارفه بلي كاينين لي بوشيط رخاصين ولكن راه ما غاديش يبقاو لكم ديما وهذه كتحافظ لكم على التليفون وهذا الشيء علاش عجبني باسكو انا من النوع اللي كنطيح التليفون 10 المرات في النهار يا اما انا الا ماشي انا راه صام وفريمون كيحافظوا على لا بوشيط ودابا راه هي عندي هذه فوق جي مرمي خضرتها هادي دابا شي شهر راه ما عطلت ما درتش الفيديو وقيله هادي شي 15 يوم ولا ما عرفت وزعما صحيحه وزوينه وغزاله وطاح لي التليفون من بعدها ما نعرف شحال من مره والو ها غادي تشوفوا التليفون بقى نقي وما فيه حتى شي حاجه يعني فريمون كيبروتيجي لك مزيان ومزيره على التليفون فريمون كتحسي عندك تليفون جديد يعني التليفون ديالك فريمون وهادشي اللي عجبني فيهم وكنتمنى يكون جاكم ساهل هنايا. المهم غادي نرجعوا معكم باش نقول لكم بسلامه وكنتمنى يكون كلشي واضح ياك سي صا من دين عادي وكتفيناليزيو لا كوموند بلا كارت ديالكم بيان سوغ البنات اللي غادي يسولوني واش حتى توصلكم لا بوشيت في المغرب باغ اكزومبل بزاف متحموشين اللي في المغرب تقسني اسكم حتى دايتاس لا كوموند عاد تخجاسه نو هادشي ما كاينش البنات هادشي يعني كتخلصي بلا كارت بلو بيان سور ماشي كاش كتخلصي بلا كارت بلو وداك الساعه كيصيفط لك البرودوي ديالك حتى لعندك للدار ولا البريد على حساب لادغيس انت اللي درتي هذا ما كان البنات ما كاينش داكشي نتا حتى تشدي الحاجه عاد تخلصي الفلوس في اي كوموند درتيها صافي نتلاقاكم دابا شويه صافي البنات المهم كنتمنى يكون بان لكم كلشي بوضوح وتكونوا ما عندكم حتى شي تساؤلات الا كان عندكم شي سؤال ولا اي حاجه نزيدي با تحطوا لنا هادشي في لي كومونتير هكا غادي نجاوبكم ونوري لكم اكثر يعني مراد اصلا اليوم جالس
الوغ الا شاف شي ميساج هكا وفهم له بالفرنسي وهذا راه غادي يشرح لكم اكثر حتى الا ما شفتوش انا ولا شي حاجه بحال هكا. صافي المهم هذا ما كان البنات. شكرا مراد بعدا فكني في هادشي ديال الفرنسي راه. Et n'oubliez pas, tous les liens ils sont dans la description si vous voulez passer une commande. C'est clubup.com et le code promo Hanef. فوالا البنات راه غادي تلقاو في صندوق الوصف. صندوق الوصف جوست ديريكت تحت لا فيديو كاين ديك لا كلوش هنايا، كليكي عليها ولا بلوس وكليكي عليه وغادي تخرج لك كاع المعلومات. و بيان سور لي كود برومو هذا راه غادي تشوفوهم هنا في الشاشه، اللي ما شافتوش ترجع تاخذ الكود برومو وتوتيليزيه باش هكا يخرج لها زعما موان شير. صافي يا البنات، صافي بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي فراسكم بزاف نشوفكم في الفيديو الجايه وكنبغيكم بزاف. نقول لكم كنشكر مراد حيت هو وقف معايا في الفيديو، يعني دار معايا لا فيديو فوالا. وبالنسبه لكيفاش تحطي لا فوتو هذا كوني هانيه ساهل، مادام درتو انا يعني اسهل ما يكون. صافي هذا ما كان البنات، وصافي نقول لكم ابيانتو ان شاء الله. وإلا خديتوها قولوها لي البنات اللي غادي ياخذوا هاد لابوشيت ولا يكوموندوها لشي حد يكتبها لي في لي كومونتير باش نقول لكم صحتكم. هذا ما كان. يلا حبيبات ديالي تهلاو لي فراسكم بزاف ما ديروش على سروال بيجاما.